مساء الخير على حضراتكم. احنا كل مره معودينكم بنيجي نتكلم معاكم عن السوق العقارات في مصر، مميزاته وعيوبه، وازاي تأمن نفسك في الاستثمار، وازاي تدخل في استثمار مظبوط. النهارده هنتكلم معاكم عن سوق عقارات بس مش موجود في مصر، هنتكلم معاكم عن سوق دبي. انت لو عايز تستثمر في دبي لازم تفكر في النقط دي. اولا، النهارده دبي تعتبر واحده من اسرع المدن نموا. كل شهر آلاف الأشخاص بيتنقلوا يعيشوا ويشتغلوا فيها، والنتيجة الطلب على الإيجارات بيزيد والأسعار بتحافظ على استقرار، وده بيخلي السوق دايما ناشط حتى في أوقات الهبوط العالمي. العقود في دبي واضحة جدا وقوانين منظمة بتخليك فاهم حقوقك وتعرف كل اللي ليك واللي عليك من أول الحجز لغاية الاستلام. ونقطة كمان مهمة، العائد الإيجاري في دبي من 6 ل 10 تقريبا في مناطق كتير، وده رقم عالمي كبير خصوصا مع عملة مستقرة زي الدرهم. المدينة مليانة مناطق جديدة بتتفتح زي دبي ساوث، ميديان، جيفزي، هوت سبوت. المناطق دي مهمة جدا للمستثمرين لأن أسعارها والعائد بتاعها مناسب عالميا، وفي نفس الوقت عندك مناطق فاخرة جدا زي وسط دبي والمارينا، نخلة جميرة، الطلب عليهم ما بيقلش والإيجارات بتعلى كل سنة. باختصار، دبي سوق سريع شفاف عالمي لو بتدور على استثمار بعملة قوية وعائد ثابت. لو عايز تعرف أي حاجة عن سوق دبي أو عن الإمارات في العموم كلمنا وهنقول لك كل التفاصيل.